سؤالك زوين بزاف. قبيلة أولاد أبي السباع هي من القبائل المغربية الكبيرة والقديمة، ولها تاريخ عريق وحضور قوي في المغرب. شنو هي قبيلة أولاد أبي السباع؟ هي قبيلة عربية عدنانية، يعني أصولها ترجع للعرب، وتعتبر من أكبر القبائل في المغرب. الناس ديال هاد القبيلة كينتسبوا لجد مشترك هو عامر الهامي الإدريسي الحسني اللي عرف بأبي السباع. شنو هما أهم مميزات هذه القبيلة؟ الانتشار. أولاد أبي السباع مشاو منتشرين في بزاف من المناطق المغربية، وكاين ليهم حتى في بلدان أخرى بحال الجزائر وموريتانيا والسعودية. الشهرة. معروفين بشجاعتهم وكرمهم، وكاين ليهم دور كبير في التاريخ المغربي. التنوع. داخل قبيلة أولاد أبي السباع كاين بزاف من الفروع والعائلات، كل واحد عنده خصوصياته وتاريخه. العلم والدين. خرجت من هذه القبيلة بزاف ديال العلماء والفقهاء اللي ساهموا في نشر العلم والدين. شنو هو أصل هذه القبيلة؟ أصل قبيلة أولاد أبي السباع يرجع للعرب، وجدهم الأول هو عامر الهامل الإدريسي الحسني. هاد الجذور العربية كتعطي للقبيلة مكانة خاصة في المجتمع المغربي. شنو هي أهم الأحداث في تاريخ هذه القبيلة؟ لهذه القبيلة تاريخ طويل مليء بالأحداث المهمة، من بينها الهجرات. القبيلة قامت بزاف ديال الهجرات داخل المغرب وخارجه، وهاد الهجرات ساهمت في انتشارها. الحروب. شاركت في بزاف ديال الحروب، سواء للدفاع عن الوطن أو لحماية مصالحها. العلم والثقافة. خرجت من هاد القبيلة بزاف ديال العلماء والفقهاء والشعراء اللي كتركوا بصمة في الثقافة المغربية. بصفة عامة، قبيلة أولاد أبي السباع هي جزء مهم من التراث المغربي، ولها دور كبير في تشكيل هوية المغرب. هل عندك